أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأزمنين ورب الشياطين وما أضلت كل حرام من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأزمنين ورب الشياطين وما أضلت كل حرام من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأزمنين ورب الشياطين وما أضلت كل حرام من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأزمنين ورب الشياطين وما أضلت كل حار من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأزمنين ورب الشياطين وما أضلت كل حار من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك.